الان كنتفاوضوا مع بنك المغرب. حنا مشكل في مدونة الاسره، يجي الراجل تيقول لك انا ما عندي والو، ما كنملك والو في النفقه. دابا يقول لي بغى، حنا غادي ندخلوا لكل شيء باش نعرفوا شنو عنده. قاضي غيدخل ال plateforme ديال البطاقة الوطنية وياخذ العنوان البطاقة الوطنية ويبلغ الشخص الى عنوان موجود في البطاقة الوطنيه. اذا وجد كان بها، اذا لم يوجد يعتبر التبليغ صحيحا. هو اللي عطى العنوان الامن الوطني، داك شغله، من التزم بشيء لزمه. علاش غادي نبقى نقلب عليه انا؟ خصو يرضخ. الشخص نبلغه بالعنوان الذي نملكه، لقيناه تبارك الله، ما لقيناهش غادي درنا واحد المكتب في المحاكم الاستئناف، بدينا في الرباط باش نشوفوا، سميناه مكتب المعطيات الرقميه. ربطناه بوزارة النقل، ربطناه بالمحافظة بواسطة الانترنت. دابا الان كنربطوه بالامن الوطني وغادي نربطوه بكل شيء الوزارات باش الا بغى شي.